السلام عليكم خوتي ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راهم خوتي؟ لاباس؟ نتمنى كامل تكونوا بخير. موضوع صغير خوتي ان شاء الله وتعم الفائدة على الجميع. انا وهو مرض الربو، الشخير والبحة. الفرخ تاعك ما يقدرش يتنفس، تلقاه يخرخش في الليل، يدير اصوات هكا غريبة، سمع يتنفس. متفاهمين خوتي؟ وحنا في هذه اللحظة واش لازم نديرو باش تداوي الفرخ تاعك من المرض هذا؟ المرض هذا يسميه مرض الربو. تفاهمين خوتي؟ والله ما نبخلكم، أنا معاكم ان شاء الله. شوف شي يدير خويا اللي عنده الفرخ تاعو مريض بالربو وعيه يتنفس والبحة والشخير في الليل كي طيح الظلمة، نحي البيفات تاع الفرخ اللي مريض وخليه حتى للصباح بلا ما هكا خويا. ومن بعد واش دير؟ جيب 3 حبات طيب، 3 حبات تاع الطيب، يقولوا له القرنفل، تلقاه يتباع عند العقاقري. متفاهمين خوتي؟ يتباع عند العقاقري الطيب، يسميوه القرنفل، تلقاه يتباع عند العقاقري. جيب 3 حبات خويا، حطهم في كاس تاع ماء وخليهم يباتوا حتى للصباح. متفاهمين؟ وفي الغدوه هذيك وش يدير خويا؟ جيب البيفات تاعك، عمرها بالمنقوع بالمحلول تاع الطيب هذاك اللي خليته يبات في الكاس تاع الماء، ومن بعد عمرها ومن بعد مد الفرخ تاعك يشرب، الفرخ اللي مريضه. فاهمين؟ وخلي له المنقوع هذاك تاع الطيب مده 24 ساعه في البيفات. تفاهمين خويا؟ وتبقى تكرر في العمليه هذه مده 3 ايام هكا خويا العزيز، وبربي ان شاء الله تشوفوا نتيجه ما شاء الله. والله ولي التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.